Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, من بعد ما شفنا في les vidéos précédentes le traitement comptable en matière de la constitution au niveau des sociétés à responsabilité limitée et au niveau également des sociétés en non collectif. وكيف ما سبقنا شفنا في les premières vidéos la constitution de la société anonyme, on va consacrer cette vidéo pour les sociétés en commandite. Alors, شنو هما des sociétés en commandite؟ عندنا deux catégories. عندنا les sociétés en commandite simple وعندنا les sociétés en commandite par action. باش يتميزوا هاد لي سوسيتي بالاكزيستونس دو دو تيبولوجي دابورتور دو كابيتال. الناس اللي تيجيبوا راس المال عندنا جوج الانواع، عندنا لي كومونديتي وعندنا لي كومونديتير. لي كومونديتي كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالهم إليميتي، معنى انه ما مسؤولش غير على اوتور دي زابور اللي جايب، مسؤول على الدين كله. يعني الا كان عندنا شي دين غادي يخلص لا توتاليتي، ما غاديش يخلص غير اون بارتي. مثلا ماشي غادي نبيعوا ليه لي زابور ديالو ونحبسو، اون بو فوندر لي بيان بيرسونيل ديالو باش نخلصوا داك الدين. دونك كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالو إليميتي، تيتونجاجا. بالنسبه لي كومونديتير كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالهم ليميتي. ليميتي اكوا؟ ليميتي او زابور، يعني ما مسؤول غير على لي زابور اللي جايب صافي. يعني او كان شي دين غنبيعوا داك لابور غادي نخلصوه. مكننا اننا نسدو داك الدين كامل تبارك الله، ما مكناش صافي. هذه هي لا بارتيكولاريتي ديالهم. دونك هادو لي كومونديتير داكور. دونك عندنا لي كومونديتي كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالهم إليميتي، وعندنا لي كومونديتير كتكون لا ريسبونسابيلتي ديالهم ليميتي. بالنسبه لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، هادوك الناس لي زابورتور دو كابيتو تياخدو دي زاكسيون. بالنسبه لي سوسيتي اون كومونديت سامبل، لي زابورتور دو كابيتو تياخدو دي بار سوسيال. هذا هو الفرق بيناتهم. هادو دي سوسيتي دو بيرسون، هادو دي سوسيتي دو كابيتو صافي. دونك هنا سبيسيفينا الفرق بيناتهم. نشوفوا la spécificité comptable en matière de la constitution et au niveau des sociétés en commandite simple et au niveau des sociétés en commandite par action. Alors, on trouve un exemple. La société LMD est constituée le 3-6 au capital de 200 000 dirhams de valeur nominale 100. Donc, la valeur nominale 100 dirhams. Les apports se présentent comme suit. Je vais les apports les les apports ديال مسيو حمزه جايب لنا تيغان، هذا جايب ان ابور اون ناتور. مسيو زكريا جايب لي لارجون اون بنك 70000 درهم، ومسيو امين جايب لنا ارجون اون بنك 60000 درهم. دونك لو كابيتال هو هذا 70 مع 70 هي 140 مع 60 هي 200. داكور. هذا مسيو امين ما بغاش يتونجاجا، ne veut pas engager sa responsabilité, ce qui a donné lieu à la création d'une société en commandite simple. داكوغ. حيت امين ما بغاش يتونجاجا، دونك الحل اللي عندنا هو نكريو واحد لا سوسيتي اون كومونديت سامبل. غادي يكون عندي حمزه وزكريا دي كومونديتي، وغادي يكون امين كومونديتير. متفقين؟ بالنسبه لهاد لي سوسيتي اون كومونديت سامبل، on sépare le capital social pour chaque associé, que ce soit commandité ou la commanditaire, et on sépare également l'apport pour chaque associé. كيف ما شفنا في الاس ان سي وفي الصاغل تنسيباريو لي زابور بور شاك اسوسيي. هنا لا سبيسيفيسيتي ديال هاد الاس ان سي اننا تنسيباريو الكابيتال وتنسيباريو حتى لابور. غنشوفوها او نيفو ديال لا كونطابيليتي باش تقدروا تفهموا. هنا زكريا شنو جايب لنا؟ 70000 درهم ابور اون نيمير. تنقيد له زكريا كونط دابور اون نيمير لا كريونس اللي تنكونستاتي عليه، تنقيدها ب 34 61 صفر. زكريا كونط دابور اون نيمير. وتندير الكابيتال سوسيال تنكتب ليه كابيتال سوسيال زكريا كومونديتي. تنسيباري الكابيتال كل واحد تندير له الكابيتال ديالو. زكريا كومونديتي صافي. هي قيدتها له ب 70000 درهم 70000 درهم. دونك هنا درت لا سوسكريبسيون لا بروميس زكريا هي قيدتها ليه هنا، سيباريت لابور زكريا وسيباريت الكابيتال زكريا. امين كونط دابور اون نيمير 60000 درهم، ها هو سيباريت الكابيتال ديال امين وسيباريت الكابيتال ديال امين. هنا عاوتاني سيباريت لابور ديال امين وسيباريت الكابيتال ديال امين. ها هو لابور ديالو، ها الكابيتال ديالو. كابيتال سوسيال امين كومونديتير. لاحظوا لي كومونديتي ولي كومونديتير بجوج تنسيباريو لهم لي زابور والكابيتال. متفقين؟ دونك هنا او نيفو ندوزو لحمزه. عندنا حمزه كونط دابور اون ناتور، قال حمزه جاب لنا تيغان سي ان ابور اون ناتور دونك 70000 درهم. ها هو سيباريتو حتى هو كابيتال سوسيال حمزه كومونديتي. دونك عندي زكريا وحمزه دي كومونديتي،
وعندي امين كومونديتير صافي. وشرحت لكم قبل الفرق بيناتهم. المهم هنا تنسيباريو لي زابور، يعني في لا بروميس في لا سوسكريبسيون تنسيباريو لي زابور وتنسيباريو الكابيتال. في الاس ا كنا تنديرو اسوسي كونت دابور اون سوسيتي ولا تنسيباريو كاع اسوسي كونت دابور اون نيميرير اون ناتور، ما تنذكروش لي زاسوسيي. في الاس ان سي والصاغر باش يتميزوا اننا تنذكروهم، غير هو هنايا تنسيباريو حتى الكابيتال، حتى الكابيتال سوسيال كو سوسوا ديال لي كومونديتير ولا ديال لي كومونديتي. متفقين؟ نمشيو دابا لا ليبيراسيون. لا ليبيراسيون هو انه واحد عندي لا ليبيراسيون زكريا مع امين، زكريا كومونديتي وامين كومونديتير. هادو قالوا لنا غيجيبوا لنا لارجون اون بنك 70000 درهم 60000 درهم، ها هي بنك. دونك ليبيراسيون دي زابور اون نيميرير 130000 درهم. بالنسبه لحمزه حتى هو كومونديتي بحالو بحال زكريا، قال لنا غيجيب لنا تيغان، ها هو جاب تيغان 70000 درهم. متفقين؟ دونك هنا في لا ليبيراسيون ما كاينش مشكل، تنشوفوا في لا سوسكريبسيون اون سيبار اي لو كابيتال سوسيال اي لابور كو سو سوا بور لي كومونديتي ولا بور لي كومونديتير. متفقين؟ نشوفوا دابا لو كا ديال السوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. On va refaire le même exemple précédent et on va supposer que M. Amin décide de ne pas s'associer avec Zakaria et Hamza. Donc Amin, اللي هو كان كومونديتير اللي كانت لا ريسبونسابيلتي ديالو ليميتي، ما بغاش يتاسوسيا مع زكريا وحمزه. الوغ اش غيديروا زكريا وحمزه اللي هما لي كومونديتي؟ غادي ils vont faire appel à des commanditaires، يقلبوا على دي كومونديتير وغادي يريمينيروهم باغ اكسيون. دونك لا ريمينيراسيون ديالهم غتكون باغ اكسيون صافي. دونك غياخذوا دي زاكسيون. هنا في الاول راه خداو دي باغ سوسيال حيت كانت سوسيتي اون كومونديت سامبل. هنا او نيفو ديال لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون غادي ياخذوا دي زاكسيون. داكوغ؟ دونك مشاو قلبوا على واحد لي كومونديتير وجابوهم. متفقين؟ دونك هنا او نيفو ديال السوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون شنو الفرق بينها وبين لي سوسيتي اون كومونديت سامبل؟ سي كو هنا او نيفو ديال لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون تنسيباريو لي زابور جوست بور لي كومونديتي. داكوغ؟ لي كومونديتير لا تنقيدوهم باسوسيي كونت دابور اون نيميرير ولا اسوسيي كونت دابور اون ناتور. داكوغ؟ على حسب لي زابور اللي جايبين. ولكن لي كومونديتي تنقيدوهم بلو نون ديالهم بلي كونت انديفيدويل بحال اللي شفنا في الصاغر واللي شفنا في لي سوسيتي دو اون نون كوليكتيف واللي شفناه قبل عاد دابا توطالور في لي سوسيتي اون كومونديت سامبل. دونك اون فا غوفير لو ميم اكزامبل. الا لاحظتوا هنا عندي زكريا كونت دابور اون نيميري. زكريا راه كومونديتي قيدناه ب 70000 درهم حيت زكريا تعتبر ان كومونديتي. حمزه تا هو كومونديتي جايب لنا تيغان. حمزه كونت دابور اون ناتور 70. هادوك لي كومونديتير اللي جابوا قلبوا عليهم وجابوهم دخلوهم بلاصه امين هما قيدناهم باسوسي كونت دابور اون نيمير، حيت لي كومونديتير ما تنقيدوهمش او نيفو ديال لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، ما تنقيدوهمش بلي نون انديفيدويل ديالهم، تندخلوا باسوسي كونت دابور اون نيمير. والكابيتال سوسيال هنا ما كنسيباريوش، ماشي بحال لو كا ديال لي سوسيتي اون كومونديت باغ اون كومونديت سامبل باردون اللي شفنا طالور. كانت عندي تنسيباري كل واحد بوحدو. كان زكريا عنده كابيتال سوسيال، حمزه كابيتال سوسيال، كان داك امين حتى هو داير لي كابيتال سوسيال. دونك لا سوسكريبسيون هكا تدار تنسيباريو او نيفو ديال لي زابور لي كومونديتي ولي كومونديتير لا، والكابيتال سوسيال ما تنسيباريوش صافي. بالنسبه لا ليبيراسيون نفس الشيء. عندي تيغان هو تيغان ديال السي حمزه، لقاش حمزه قال لنا ابور اون ناتور، وعندي لارجون اون بنك ديال سي زكريا مع دوك لي كومونديتير اللي دخلنا هي 130000 درهم. خلاص بالنسبه لهاد لي كونط اللي درت في الديبي ديال لي كريونس اي سخون سولدي في الكريدي، غنديرهم في الكريدي باش يتصولداو. ها هما زكريا كونت دابور اون نيميرير، حمزه كونت دابور اون ناتور، وعندي لي زاسوسيي اللي هما لي كومونديتير ها هما اسوسيي كونت دابور اون نيميرير ب 60000 درهم. دونك هنايا الفرق بين الاولى ما بين سوسيتي اون كومونديت سامبل و سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون سي كو او نيفو دو لي سوسيتي اون كومونديت سامبل تنسيباريو او نيفو ديال لا سوسكريبسيون تنسيباريو لو كابيتال سوسيال بور لي كومونديتي و بور لي كومونديتير. تنسيباريو لو كابيتال سوسيال ها هما بثلاثه زكريا حمزه هادو دي كومونديتي وامين كومونديتير. سيبارينا الكابيتال سوسيال اللي هم بثلاثه وتنسيباريو لي زابور اللي هم بثلاثه. زكريا كونت دابور اون نيميرير، امين كونت دابور اون نيميرير، حمزه كونت دابور اون ناتور. باش تنجيو لا ليبيراسيون تدار عاديه. هذاك لي كونط اللي كانوا في الديبي ديال لي زابور
لي كريونس ديال لاكتيف سيركولون تيتصولدا داكوغ. وداكشي اللي عندي في لي زابور، لا كانت الزابور نيميريك كتدخل لابون، كانت ابور اون ناتور ها هي تيغان، دونك لا ليبراسيون ما فيهاش مشكل. باغ كونطخ او نيفو ديال لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، عندي الفرق شنو هو اننا تنسيباريو لو كابيتال سوسيال، ما تنسيباريوش لو كابيتال سوسيال، تنسيباريو لي زابور بور لي كومونديتي وما تنسيباريوش لي زابور بور لي كومونديتير. لي كومونديتير تندخلوهم باسوسيي كونت دابور اون نيميريك، ولكن لي كومونديتي تندخلوهم بالسميه ديالهم، متفقين؟ ولو كابيتال سوسيال ما تيتسيباراش. باغ كونطخ في لي سوسيتي اون كومونديت سامبل تيتسيبارا. لا ليبراسيون خلاص كدار عاديه. وبهذا غنكونوا تريتينا لو كا ديال لي سوسيتي اون كومونديت. و دونك ان شاء الله لي بروشين فيديو فون بورتي سور لا ريبارتيسيون دو بينيفيس اللي هو لو دوزيام شابيتر. دونك حاولوا تبارطاجيو لا فيديو مع لي كوليك ديالكم باش كلشي يستافد. ونتمنى ان شاء الله في هذا الكونفينمون تستغلوه مزيان باش ان شاء الله تبريباريو بور لي زيكزامان ديالكم. اي بون كوراج ا تو الموند.